تعالوا ناخد example مجمع على كل الكلوزز والحاجات اللي اتكلمنا عليها في الselect statement ممكن نستخدمها، ونشوف كمان execution sequence بتاع select statement بيبقى ازاي. يعني الدي بي ام اس في الباك اند لما بيجي ينفذ الستيتمنت دي بينفذ مين قبل مين. هو عايز يعرض اسم الإدارة والماكسيمم سالري لكل إدارة من الإدارات بشرط إن الافريج بتاع الإدارة دي يكون أعلى من 1200، وعايز يرتب الريزلت اللي راجع عنده بالديبارتمنت نيم. أول حاجة أنا عايز أعرض اسم الإدارة والماكسيمم سالري بتاعها، فهاجي في السلكت واكتب الحاجات اللي أنا عايز أعرضها. الداتا دي راجعة عندي من أنهي تيبلز؟ راجعة من تيبل الإمبلويي ومن تيبل الديبارتمنتس، وطالما استخدمت أكتر من تيبل يبقى لازم أروح أحط join condition بتاعهم. هنا أنا بقول الإدارات ومرتبات الموظفين اللي فيها، فدي العلاقة اللي بتعبر عنها الديبارتمنت نمبر اللي في تيبل الإمبلويي يكون بيساوي الديبارتمنت نمبر اللي في تيبل الإدارة، عشان أقول إن الموظف ده بيشتغل في الإدارة دي. وهنعمل هنا الاليس بتاعنا زي ما اتفقنا عشان اسم الكولم متكرر. for each department يعني هو عايز يقسم التيبل بتاعي لجروبس of data، عايز يقسمها based على الديبارتمنت، فهاجي هنا أقول له group by department name given that its average is greater than 1200. ده الشرط اللي بقول فيه الداتا اللي هترجع عندي، الشرط اللي لازم يتحقق فيها ان الافريج salary يكون اكبر من 1200، فهقول having الافريج salary greater than 1200. وعايزة ارتب الريزلت سيت بتاعتي by department name، فهقول له order by d name، وهسمي الماكس ده بس as max عشان لما يطلع عندي الكولوم يبقى readable. كده أنا عملت statement مجمعة عدينا فيها على كل الكلوزز والconditions والحاجات اللي ممكن نستخدمها. ممكن يبقى عندي أكتر من condition في الوير، مش بس join condition، أنا ممكن أعمل conditions، ممكن أكتب هنا and وأحط conditions اللي أنا عايزاها تفلتر على الداتا كمان. لو جينا نرن الstatement دي هلاقي إن دي الريزلت سيت اللي راجع عندي 2 departments ودول الماكسيمم بتاعهم. أول step بيعملها الدي بي ام اس عندي إن هو بيروح يكال التيبلز، فأنا هاجي هنا أول حاجة هتتنفذ هي from close. هفترض كأني جبت التيبلز بتاعتي في الميموري وبقت موجودة عندي بالشكل ده. تاني ستيب بتتنفذ ان هو بيروح ينفذ الوير كونديشن، بشوف ايه مجموعة الكونديشنز اللي موجودة عندي في الوير كلوز وبحققها كلها. هنا الكونديشن اللي موجود عندي انه بيربط الداتا ببعض، فبيحط الديبارتمنت نمبر والديبارتمنت نمبر قدام بعض. هاجي هنا اقول كأني عايزة اعمل تيبل كبير مكون من تيبل الامبلويي والداتا بتاعته وتيبل الديبارتمنت والداتا بتاعته، فهبدأ أرص الداتا بتاعتي بالشكل المظبوط هنا. وبما إن التو ريكوردز دول مفيش هنا عندهم داتا قدامهم، فهيختفوا خالص من عندي لأنهم محققوش الشرط بتاع الوير كونديشن. هيبقى ده الشكل اللي احنا عايزين نتخيله مع بعض، كأن أنا جبت الداتا بتاعة التو تيبلز وفردتهم كلها قدام بعض. next بيروح ينفذ الجروب باي. عشان ينفذ الجروب باي بيبدأ يجمع كل مجموعة records مع بعض based على الاتريبيوت اللي أنا مختاره. أنا قايلاله يجروب باي الدي نيم، فهيشوف كل مجموعة records ليها نفس دي نيم ويبقى ده جروب مع بعض. هنا هو عمل جروبينج لكل جروب اوف داتا عندي، وبدأ يقول إن الجروب ده متقسم based على الديبارتمنت نيم. من أول الستيب بتاعت الجروب باي الدي بي ام اس ما بيبقاش شايف ولا قادر ياكسس الداتا اللي موجوده جوه ما عدا الداتا اللي في الليبل بتاع الجروب باي نفسه. بمعنى ايه؟ انا هنا قلت له جروب باي ديبارتمنت نيم، يبقى هو من الجروب الاولاني مش هيبقى شايف حاجه غير الديبارتمنت نيم. هنفترض انه عمل ليبل لكل بوكس من دول وكتب فيه الداتا اللي موجوده في الجروب باي. يعني هاجي هنا وهقول ان ظاهر عندي department 1، وهنا ظاهر عندي department 3، وهنا ظاهر عندي department 2. next بيبدأ يحسب ال aggregate functions اللي عندي، يعني بشوف أي aggregate function موجودة عندي وبحسب القيمة بتاعتها. أنا هنا عندي القيمة بتاعت الماكسيموم والقيمة بتاعت الافريج، هيبدأ يحسب كل قيمة من دول ويسجلها في الليبل بتاع الجروب بتاعها. يعني هاجي على الجروب ده وهكتب الماكسيموم بتاعه وهكتب الافريج بتاعه. كده بقى عندي كل جروب اوف داتا عندي الليبل بتاعه اللي هو الديبارتمنت نيم، وعندي الماكسيموم سالري، وعندي الافريج سالري. next بينفذ الكونديشن اللي في الهافينج. هيروح هنا يشوف الكونديشن اللي عندي ايه، having الافريج of salary greater than 1200. مين من دول الافريج بتاعها محقق انه اكتر من ال 1200؟ هلاقي اول 2 جروبس دول اللي هي verify الكونديشن بتاعي، والجروب التالت ده مش هي verify الكونديشن، فده كده ما بقاش معايا في الريزلت سيت. next بيروح ينفذ السلكت اللي هي step number 6 ويشوف هو عايز يعرض ايه، ويبدأ يتأكد هل الداتا اللي عايز يعرضها دي موجودة عندي في الليبل بتاع كل جروب ولا لأ. هو عايز يعرض ال department name وال maximum of salary، فهلاقي هنا أنا عندي ال department name موجود وعندي ال maximum of salary موجود. كده تمام، ما عنديش مشكلة. يبدأ يحطهم في تيبل في الريزلت سيت
واحنا مسميين الماكسيمم سالري از ماكس. هتبقى دي الريزلت سيت بتاعتي. اخر ستيب خالص بيعملها بيروح يحقق الاوردر باي كلوز، فبشوف انا عايزه اوردر بايه، اسورت بايه. هسورت بالدي نيم. هل الدي نيم موجوده عندي؟ موجود هنا، وانا عارضه كمان، يعني موجود في الجروب نفسها ومعروض كمان معايا. فهرتب بالديبارتمنت نيم، طالما مش كاتبه sorting order يبقى هسورت ascendingly. هي كده الداتا بتاعتي sorted ascendingly. فالريزلت سيت بتاع كل الكويري اللي احنا كتبناها المفروض يبقى بالشكل ده كده. يبقى ده الاكسكيوشن سيكونس بتاعي، ازاي الدي بي ام اس بينفذ الستيتمنت في الباك اند. اهم حاجه نخلي بالنا منها ان احنا لما جينا نسلكت هنا ما كانش هينفع نعرض من حاجه غير من الداتا اللي موجوده في جروب باي، يعني الداتا اللي موجوده في الليبلز اللي عندي هنا. فلما جيت اعرض الدي نيم والماكسيمم سالري هم موجودين عندي هنا في الليبل بتاع الجروب، لكن اي حاجه تانية مش موجوده مش هقدر اكسسها. نفس الحاجه هنا في الاوردر باي، اي داتا عايزه اسورت بيها لازم تكون موجوده عندي في الجروب سواء معروضه في السلكت او لا. يبقى اي حاجه في السلكت عندي المفروض تبقى موجوده اصلا في الجروب باي، اي حاجه في الاوردر باي لازم تبقى موجوده برضو في الجروب باي لو انا مستخدمه جروب باي. يعني هنا لو عايزه اعرض الديبارتمنت نمبر كمان لازم اروح اعمل له منشننج في الجروب باي.